طب انا وسط ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ طب ايه ده؟ استنى بس ايه اما ده؟ نجيب ال يا اليافطة ساتر يا الجافطة ساتر دي اسطر، عند ايه ده؟ اليافطة دي. ايه ده؟ اقرا ايه ده؟ بقى ايه ده؟ اليافطة دي، اقرا. ايه ايوه ده؟ اقرا اليافطة دي يا بس. ساتر ايه ده؟ بس ايه ده؟ بس ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ساتر يا رب. الحاجة نامت يا استاذ، الحاجة نامت. ما ينفعش تمشي يا استاذ، الحاجة نامت. الحاجة نامت يا خلاص يا استاذ، علي، خلاص الحاجة انا نامت يا استاذ والله، الحاجة نامت والله يا مش استاذ، الحاجة انا ما ينفعش يا هسيبك هنا في استاذ، الشارع ما وامشي. ينفعش، الحاجة نامت. يعني معلش معلش سيبك في الشارع معلش وامشي يا استاذ، حاجة يا نامت. بنت عبيط؟ طب معلش خلاص معلش، خلاص حاجة مش نامت. هتبوظ. طيب معلش، بحبك يا استاذ هسيبك في والله، الشارع واروح انا. والمصعب بحبك. شفت الشعب عبد اه الرحيم؟ بتحبني على يا اني انا باشا. بحبك، على اني انا مدوب فكده طب دي يا ماشي استاذ. يا علي، طب ماشي يلا يا استاذ معلش. سواء ايه اللي انتوا بعتوه ده يا جماعه؟ انت بعت لي واحد يموتني يا استاذ شريف. ايه اللي ده حصل؟ انا سبته في الشارع، سبته في الشارع ومشيت. اه انتوا بعت لي سواق، يعني ايه ده؟ ده مجنون. اه بتقول لي ايه اكفأ سواق عندكم؟ ده اتفه سواق عندكم مش اكفأ سواق. لا يا عم اخدت العربية بتاعت الانتاج. اه انا سايق عربية الانتاج ولا ما حاجة من الاتنين. يا ما مش عايز يعني مش فاهم اقول ايه بقى، ما عشان ما اتعصبش بس. ايه ده بس شوية، ما تجريش بالعربية عشان دي عهد على السواق. عهد على وخلي بالك، وخلي بالك من الملفات، في الملفات عهد. يبقى طلع دراعك في الملفات. الله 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 الله، هو تقريب السواق ولا ايه يا استاذ شريف؟ لا يا ده هو ريس، بس هو ده سيستم ده عشان كان العربية دي ايجار. ايجار ايه يعني؟ بعد الثورة لغوا الاشارات وبقت دراعات بعد كده ولا ايه؟ بسأل على كيلو 77 اهو. السلام عليكم شيخ العرب، ازيك يا خال؟ هو كيلو 77 عايدة انهي ناحية؟ كيلو جامع ابيض. ماشي يا شيخ العرب، الله يبارك فيك. السلام عليكم. استنى يا استاذ شريف بسأل على ال داخله. طبعا دي مش قطه، احنا عارفين دي ايه، ده موبايل. محمد متشكر متشكر، انا متشكر. بس حبيبي، بس يا حبيبتي، خلاص خلاص يا ماما. دلوقتي محمد لطفي داخل مخنوق على الاخر، فهنشوف هنعمل له ايه في الموبايل ده، والقطه الحلوه دي هتبقى جوه في الحمام. تعالي ورايا. مالك زهقان كده بترمي الشنطه كده ليه؟ خد تعالى. شكرا جدا يا سيدي، شكرا. مفتاح العربية.
مساء الخير يا فندم. ايه يا من فضلك، عايز هبعت لي بس ازازه ميه وقهوه. قهوه ايه يا فندم؟ بلاك، نسكافيه بلاك. نسكافيه بلاك عشان هو مصدع. بلاك احط لك سكر قد ايه؟ كيس واحد صغير. كيس واحد سكر ولبن قد ايه؟ بلاش لبن خالص بلاك. عايزه حضرتك سخن ولا ساقع؟ لا مش عايز هزار، عايز السكر. حاضر يا فندم، حضرتك تقول. طيب يلا. ميه سخنه النسكافيه بلاك وميه سخنه. ميه ازازه ميه عاديه سخنه. ميه سخنه. ميه سخنه للنسكافيه. هات اي حاجه يا حضرتك. حضرتك تأمرني، انا حضرتك الروم سيرفيس. اللي قطه اللي في البتاع ده، في قطه هنا مربي قطه. اللهم ربنا يحفظها لك يا رب، حالا الحاجه تكون على راسي. مسافه ما حدش شاف حاجه. ما حدش شاف. ادب بالله، ما فيش حاجه. ادب بالله.